هيا نبدا نحكي لكم على بوهزه. وشنو هو بوهزه؟ بوهزه هو c'est un fromage simple، ماشي fromage fermenté، un fromage كليله، بالعربية تاعنا نقولوا له الكليله. Alors هذيك الكليله في منطقة الاوراس يحطوها، يقطروها من الماء ويحطوا لها شوية فلفل ويسميوها بوهزه. شوفوا كيفاش حنا même حنا عندنا les fromages تاعنا، كاين كامونبير وكاين ال chèvre وكاين في اوروبا، ben même الجزائريين عندهم واحد الاسماء تاع les fromages رايعين. كاين كماريه تاع اللي موجود في الصحراء، وعندنا بوهزه، ومرة واحدة اخرى نزيد نوريكم des fromages واحد اخرين. Alors بوهزه هذا c'est un fromage ياكلوه دائما قبل الفطور ولا بعد الفطور. دائما الناس ينوضوا بكري بكري ويروحوا les champs يخدموا في الحقول، كي على 10 يجوعوا ياكلوا بوهزه مع الكسرة. Donc انا عندي حابة نوريكم وشنو هو بوهزه. هيا نروحوا للكوزينه نطيبوا، ماشي نطيبوه، نخدموه بوهزه، ورجعوا لي بالخبر باللي je suis sûre يعجبكم وراحين تكونوا fiers باللي الجزائر عندها des fromages traditionnels، ماشي les fromages modernes اللي ناكلهم دروك، مش عليه ملاح، بصح حتى تاعنا لاباس بهم. اهلا بكم في الكوزينة، j'espère ما رحتوش منا ولا منا، parce que انا اني نستنى فيكم باش نديروا بوهزه اللي حكيت لكم قبل عليه. هيا واش قلنا؟ لازمنا شوية كليلة. كليلة هي الرايب اللي صفيوه في كتانه propre و bouillantée، يعني غليوها باه تجي نظيفة، وقطروه toute la nuit ولا 2 سوايع ولا 3 سوايع حتى نحيلو الماء بزاف. Donc لازمنا هذه، voilà. لازمنا فلفل الكحل، نحط شوية، ما تكثروش فلفل الكحل، voilà. لازمنا شوية ملح ثاني، ذوقوا، كاين اللي يحبوا الملح كاين. Alors في الحقيقة في جبال الاوراس ما يحطوش الكركم، بصح انا نحب نحطو parce que مفيد بزاف للصحة. Donc انا كلشي نحط له الكركم، وهما واش يحطوا؟ الفلفل الاحمر الحار، بصح انا نديرو بالحلو parce que انا ما نحبش الحار. Voilà، هنا نكثروا، هنا لازم نحطو بزاف، voilà. ولازمنا شوية زيت الزيتون باش نعجنو كلشي، voilà. ما نكثروش ونعجنو ونشوفو. Voilà، لازمني فرشيطه ونحرك كلش، voilà. Donc انا درت لكم ماشي باه نعلمكم la recette، انا درت لكم باه تشفاو على الاسم، باه تعرفوا باللي عندنا des fromages traditionnels في الجزائر خاصين بينا. حنا نعرفوا الكامامبير ونعرفوا الروكفور ونعرفوا la mozzarella، بصح les fromages اللي تاعنا وتاع جدودنا ما نعرفوهمش. Donc انا درتو غير باش هذاك بوهزه يبقى لكم في الراس وتبداو تشفاو عليه، و vous allez voir كي ندريسيوه كيفاش راح يزين الطابله تاعنا تاع رمضان. هاني نكمل حتى نحركو. Donc ساهل الخدمة حتى يتحرك bien bien. Donc voilà fromage traditionnel. دوكا نروحو jingle، انا ندريسيه ونوري لكم باللي نقدروا ندريسيوه بطريقة gastronomique، وذوقوه معايا وشوفوه. دنيا حلوة كسكر دنيا. والآن تذوقوا النكهة المثالية للسكر البني سكور سيفيتال. Voilà هذا ال dressage تاعي تاع بوهزه. Donc بوهزه فرماج تقليدي، mais نقدروا ندريسيه بطريقة gastronomique. ندير به انا des rosaces على tranche تاع طوماطيش، ولا une feuille de salade معمره لداخل، ولا des tranches تاع الخيار. نتوما كيما حبيتو قادرين ديروا des petits bouts de pain وتحطوا فوقهم بوهزه ويجيكم des salés. وانا حابة نزيد له شوية باه pour rappeler باللي بوهزه درناه بالفلفل الاحمر، نديروا له شوية هكذا pour l'assiette باه تجي الشباب. شوفوا كيفاش يجي شباب هكذا. Donc ويسميوه بوهزه à votre avis علاش؟ Parce que كي يقطروا هذاك الرايب يقطروه في كتانه قلنا مغليه، يقطروه كي يرفدوها الكتانه يقولوا ça veut dire اللي هزوه، من كلمة هزه. Donc voilà كيفاش. ولا بوهزه تاعنا كي رجعناه gastronomique moderne. وهذه حكاية من حكايات الاطباق الجزائر، ونتلاقاو المرة الجاية بحكاية واحدة اخرى. صحة فطوركم.